كل سنة وانتم طيبين، ورمضان كريم جدا مع سكور زي كل سنة. في رمضان السنة دي عملنا لكم مسابقة التسعة وجوائزها كريمة جدا. متحمس تعرف تفاصيل؟ أقول لك. المسابقة عبارة عن أسئلة يوميا في تخصصين بشري وتخصص أسنان، زمالة ومعادلة مثلا. كل تخصص هيفوز فيه 3، يعني عندنا 9 فائزين يوميا لمدة 25 يوم من أول رمضان. الجائزة الذهبية والفضية عبارة عن 3 جوائز لكل فايز، جائزة مادية زي سماعة أو بلطو أو أجهزة طبية، زائد خصم كبير جدا على كورس التخصص، زائد ورشة عمل طبية مفيدة جدا للتخصص. الجائزة البرونزية زيهم بس من غير المادية، يعني عندنا 225 فايز و600 جايزة، يعني كسبان كسبان. تسليم الجوائز كل يوم جمعة في الفرع الأقرب ليك. الامتحان في نفس مجال التخصص وبيكون عبارة عن 30 سؤال هتجاوب عليهم اونلاين في الفورم. وطبعا ما ينفعش تفوز في اكتر من تخصص علشان نسيب فرصة للكل يكسب ويشارك. تابع صفحتنا يوميا على الفيسبوك، هينزل كل يوم بوست بالأسئلة. ورمضان كريم مع سكور.